كاين الرب سبحانه، هذاك ندير علينا ال jumelles ويعس فينا واحد بواحد. ربي ذا الجلالة ذو العزة والجمال، قالوا عليه اليوم الجهال النور وداير des jumelles. لا لا ما عجبنيش الكلام اللي قاعد تنطق فيه بفمك، الرسول كون جا معانا راهو قال لك تاكيلات كأمك، وانا نقول لك راك مرنك وراك باقي غير تقدام، العباقي راه لي كيفك. السلام عليكم، صحة مولودكم، اسقاس مقاس، bonne année et joyeux Noël. يا لطفي Double Kanon، مانيش d'accord معاك كاع واش قلت على سلال، في عود تهضر على واش خدم واش ما خدمش، بلي هو يدور يسربي في الدراهم، ماهوش يريقلي في les problèmes، شوف غردايه ما دار والو، تهضر لي على التفاهات هذوك. الدين باين، فهمت؟ اللي يسب الدين ولا يسب ربي، فهمت؟ وقح ماشي مربي. من جهة واحدة اخرى يا خويا انا نساندك، خاطرش راهم يحقروا فيك، راهم يحبسوا لك les concerts، بلاد الحقره، بلاد الخرطي، وانت راك شخصية في الجزائر، les gens كاع يحبوك و normalement كاع يساندوك، وانا راني مساندك. وخويا هاوليك ال message تاعي.